في قرية صغيرة حصلت جريمة قتل قديمة محدش قدر يحلها بقالها أكتر من 30 سنة. الضحية كانت بنت اسمها نسرين، اتقتلت في أوضتها. وقتها الشرطة ملقتش أي دليل يوصل للقاتل، لكنهم لقوا مكتوب على الحيطة مش آخرهم. ومن بعد الحادثة دي البيت اتقفل والناس بطلوا يقربوله، لحد ما جه شاب اسمه عادل، كان صحفي وبيحب يدور في القضايا اللي محدش قدر يحل لغزها. وبالفعل راح القرية ودخل البيت اللي حصلت فيه الجريمة زمان، وبدأ يصور ويجمع معلومات. لكن فجأة حس بخيال بيجري فوق السقف، ومرة واحدة باب الأوضة اللي اتقتلت فيها نسرين اتفتح لوحده. دخل عادل الأوضة وبدأ يفتش فيها، لاحظ دفتر قديم تحت السرير كان عليه تراب كتير، ولما بدأ يفحصه لقى صفحاته بيضة ومش مكتوب فيها حاجة. لكن فجأة لاحظ إن في حروف بدأت تتكتب وتكون كلمات، لحد ما تكونت جملة بتقول: هما مش واحد، هما 2، والاتنين لسه هنا. حس عادل بنفس ورا ظهره، لف بسرعة لكن ملقاش حد. ولما رجع يبص في الدفتر تاني لقى كلمات جديدة بتظهر وبتقول: انت قربت زيادة. وفجأة ظهر ظل طويل ورا الباب، وبعدين ظل تاني جنبه، 2 زي ما كان مكتوب في الدفتر. جري عادل عشان يخرج، بس وهو بيجري لاحظ ورقة صغيرة وقعت من الدفتر، فخدها معاه وخرج. وبره البيت قرأ الورقة ولقى عليها اسمين، وعرف من البحث في ملفات القضية القديمة إنهم كانوا أقرب ناس لنسرين، عمها وأخوها، والاتنين ماتوا بعدها بسنين. والصدمة إن التحقيقات القديمة قالت إن الاتنين كانوا نايمين وقت الجريمة. بس لما بص على الورقة اللي خدها من الدفتر لاحظ إنه بدأ يظهر فيها كلمات جديدة بتقول إن عمها وأخوها هم اللي قتلوها بعد ما استخدموها كقربان عشان يقدروا يفتحوا مقبرة أثرية كانت تحت البيت. فرجع عادل تاني للقرية وبدأ يسأل الناس عنهم، وعرف إن الاتنين ماتوا في ظروف مرعبة ومجهولة، وإن بعض أهل القرية لقوهم غرقانين في الترعة، بس وجوههم كان باين عليها الرعب. وفي اللحظة دي عادل فهم إن الظلين اللي شافهم جوه البيت هم أرواح عمها وأخوها محبوسين جوه البيت. ولما رجع عادل بيته علشان يكتب قصة الجريمة شاف الكلمات اللي كانت موجودة في ورقة الدفتر بدأت تتغير وتترتب بشكل جديد، لحد ما ظهرت جملة جديدة بتقول: اللي يلمس ورقي يبقى جزء مني. وفي اللحظة دي حس عادل إن الورقة بتسخن في إيده، ولقى اسمه بدأ يتكتب فيها لوحده.